السلام عليكم يا شباب. ان شاء الله ان شاء الله. المطر وين تصور ان شاء الله العيد الجاي من جامع الغربي. يلا عمي ابو مهند، شلونك؟ شو اخبارك؟ محمد كلكم تموتون قبل خلاص خيوم مش هاني يابا انا هو بالسوق بعدك خليني يشوفني خال صوروا ملفين عليك اذا جيت الشيخ ابو حمود. جلسيتك اسعدنا احنا ان شاء الله اذا جينا جامع الغرب. عيد مع عمي.